بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بتمشى النهاردة في الشلالات، فوجئت بالجماعة دول شباب صغيرين. السلام عليكم. اسمك إيه يا ابني؟ آدم. أنت إيه اللي جابك هنا؟ أنا عشان أتعلم الرسم. عشان تتعلم الرسم. والقمر دي اسمك إيه؟ فريد. بتحب الرسم؟ طب سنانك دي هتكمليها بالرسم ولا هترسمها لنا مكسرة؟ اسم الجميلة الحلوة. بسملة. أهلا وسهلا يا بسملة. تقريبا المجموعة دي اسمها إيه يا أستاذة؟ جروب اللاندسكيب. أهلا وسهلا. ورش رسم لايف مع الطبيعة. واحنا جروب بننشر الفن التشكيلي في الشارع. ممكن نستقطب ناس موجودة، أطفال بتلعب جنبينا، وكله مجاني. طيب ديت قناة اسمها ألوان ومواقف. وبعدين أهلا وسهلا، نتشرف. حضرتك عرفنا بس. سامح عوض رياض، فنان تشكيلي. اوكي. وجاي ايه ليه النهارده؟ جاي مع استاذه وفاء الفنانه التشكيليه، استاذه فيفي، عشان قالت لي ان احنا تعالى هنقعد مع العيال في الشارع وهنطلع حاجات حلوه، فقلنا يلا بننشر الفن، نسعى ان احنا نبين ايه الجمال الفن وايه كل واحد جواه ايه. جميل. والاستاذ اللي بيراقب من بعيد محمد مبارك، الصحفي بالمساء العربي والمصور الفوتوغرافي. اهلا وسهلا. الصحافه يعني صحافه وتصوير فوتوغرافي برضه، سبق لي المشاركه في عدد من المعارض برضه. طيب في الوان ومواقف دايما الله يحفظكم. انا فوجئت الحقيقه بالمجموعه وفوجئت بالشباب اللي زي الفل، بس انا كنا بندور على مساحه اكتر عشان يكون عندهم فرصه يشوفوا. عموما انا اتشرفت بيكم. كلمه اخيره لالوان ومواقف. حضرتك بما انك فنان، اديني بقى فكره كده للمشاهدين الكرام عن الفرق ما بين الرسم لايف، اللاندسكيب، او الرسم في الاستوديو. لا طبعا اللاندسكيب عندك مساحه اكبر وعينك بتشوف حاجات كتير، بتقعد تستمتع بكل حاجه لغايه لما بتلاقي نقطه هي دي انت خلاص، دي اللي هي خدت اللقطه دي في عينك وفي دماغك، هتاخد تركيز. غير لما انت قاعد في الاستوديو انت بتفكر هترسم ايه. لا، انت عندك مساحات هنا كتير قوي ان انت عايز ترسمها. في حاجات كتير قوي، في متعه وحاجات قويه جدا جدا، ناس قاعده وناس بتجري وناس بتلعب وعروسه وعريس وشجر وظل ونور. انا في الاستوديو انا قاعد بفكر ايه اللي قدامي، هو ده الظل والنور هعمله ازاي وهدرسه ازاي. انا الحاجه جاهزه قدامي. اوكي. انا اتفهم ان الاوت دور عالم سحري خاص بالفنان وتدريب الفنان. هذا العالم السحري الاوت دور بتنصح به المبتدئ ولا بتنصح به الممارس؟ صدقني الاثنين. انا شايف بالنسبه للاثنين هو بيدي يعني حاجه قويه وحاجه تقيله، شغل كتير قوي ان انا اشوف يعني مساحه كبيره ان انا اختار منها لقطه، غير لما انا قاعد متكتف في مساحه كبيره جدا. نسال المشرفه مره تانية. العدد هنا كانه قليل شويه من وجهه نظري. انتوا بتعتمدوا على ايه للدعايه للرسم في الاوت دور؟ هو اللاندسكيب تأسس سنة 2019. فكرة وليدة كده. احنا ليه الفن بيبقى في قاعات او جدران، ليه ما ننطلقش وسط الطبيعة؟ واثناء ال3 سنين كان بيبقى في ناس اجانب معانا، ما ننساش كانوا موجودين معانا، واتفاجئوا ان في مصريين يعني انت ماشي بسكتش وقلم رصاص وبتعمل لاندسكيب. تمام. احنا بالنسبه للعدد انا مش فارق معايا العدد كبير او صغير، احنا بنستقطب فيه، بنعمل الدعوه، في ناس بتيجي تحضر. تمام. وفي ناس بتيجي جليسه للتذوق. يعني من ضمن المواقف اللي حصلت كذا مره الاقي ست قاعده بتيجي تحضر ومبسوطه معانا قوي، وتقول لي يا بنتي انا ببقى قاعده لوحدي ببسط وانا معاكم. فهو ده احنا ازاي ندي سعاده، ازاي الفن يبقى مصدر سعاده. هو مش موضوع تعليم بس، هو وقت لطيف بنقضيه مع بعض كجروب وكأسرة لنشر الفن. شباب معديين بنلاقونا بنرسم، ايه ده انتوا بترسموا؟ طب ممكن نبقى معاكم. فدايما احنا بنبقى جاهزين بالورق السكتشات بتاعتنا وقلمة رصاص، وبيبدأ الناس نستقطب. ففعلا الفكرة بدأت تنتشر الحمد لله. يعني
في اطفال بينضموا لينا، شباب، اللي بيخلص رسم بيجي جروب تاني بعديه، بس احنا ككوادر ثابتين مع بعض. بنعتبر ده دعوة مثلا للجمهور ان هو مواعيدكم ايه بالظبط، يجوا ازاي؟ احنا حاليا هنبقى ثابتين كل جمعة في الشلالات ان شاء الله، لحد ما الناس لحد ما الناس تعرف مكاننا، لان احنا هنفتح هنا ورش كتيرة جدا. هنفتح ورشة ديكوباج والبورتريه، مش هيبقى الموضوع رسم لايف بس، هنفتح في كورسات زيت، كورسات الوان. من هنا احنا بنستقطب الناس اللي في الشارع، مش ان انا اعمل ورشه وجروب مقفول على نفسي وهو نفس الجروب بنتنقل من مكان لمكان. لا، ده مش نشر فني. نشر الفن ان انا بقى قاعده برسم في الشارع، الناس تقول الله جميل، طب انا عايزه ابقى كده، طب تعالى اتفضل. انا من غير ما اعرف اسمه ولا ديانته ولا انا بتعامل مع انسان. الرساله الفن التشكيلي، انا انسان وسط الطبيعه، هي دي المضمون الرساله. طيب، تحية لكم من ألوان ومواقف، وهذا أهلا وسهلا. وهذا راضي جودة من ألوان ومواقف، في أمان الله.